انا هسه ابتدي ابو رعد العلياوي خالي الى 20 مليون من المية. بارك الله فيك. ظلا 80 و10 اخرى ثانيه حتى اخفف الحمل عليكم للقعدي عامه بما بهم اخوي ابو رعد سعد بن عاتب بن حيور. انا رجل عزيز عليه بهذا الموقف قال ابيك سيارتي ووفي بها صادق المشاهد. قلت له شلون تصعب موقف كبير علي مثل حال الطفل امه من فطمه عليك قلوبنا من شلت متحطمه لطمه مال واحد من صدق مايور عليك الريدها يما النسل لطمه. او يا بيرغن انك شبيك عدو الملعب صار مزامر. يا بيرغن انك شبيك عدو الملعب صار مزامر. يا بيرغن انك